طالبات الصف الثالث الثانوي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هندرس chapter 3 في قصتنا The Prisoner of Zenda. Dressed as the king of Mauritania, I rode on through the streets of Streltsur towards the palace, expecting to hear Antoinette de Maubin tell everyone that I was not really the king. يعني هو بيقول أنا وأنا لابس كده زي الملك بتاع موريتانيا انطلقت على ظهر حصاني في خلال شوارع العاصمة ستريلسو متجها إلى القصر، وأنا متوقع إن هسمع أنطوانيت دي موبان بتقول للجميع إن ده مش الملك الحقيقي. Yet I hear no one calling out، إلا إنني لم أسمع أي شخص بيصيح أو بيزعق. And I did not look back، ولم أنظر خلفي. Perhaps she had not recognized me after all. I heard Marshal Strakensch give an order to his men and we suddenly entered a poor part of the town. لكن أنا فجأة سمعت المارشال بيعطي الأوامر لرجاله، وفجأة دخلنا في المنطقة الفقيرة. العاصمة زي ما احنا عرفنا قبل كده إن هي متقسمة لمنطقة غنية بيعيش فيها الأغنياء ومنطقة فقيرة بيعيش فيها الفقراء. Of the town where the people were loyal to Duke Michael. طبعا في المنطقة الفقيرة كان ولاء الناس لديوك مايكل. Why have we changed our route? I asked the marshal. هنا أنا سألت المارشال ليه إحنا غيرنا الخطة بتاعتنا. It's better this way, he explained. قال له من الأفضل إن إحنا نسلك هذا الطريق. Surely this way, however, was into a part of town where the people supported Duke Michael. طبعا بالتأكيد المنطقة دي من المدينة زي ما احنا عارفين الناس اللي فيها بيأيدوا ديوك مايكل وما كانوش بيحبوا الملك. How could this be a better way؟ أنا عمالة أسأل for the king، إزاي ممكن ده يكون طريق الأفضل للملك. I stopped my horse and thought carefully. وقفت حصاني وابتديت أفكر بحرص. Perhaps this was the marshal plan to test me. ربما تكون دي كانت خطة من المارشال إن هو يختبرني. Tell your soldiers to ride ahead of me. أنا قلت له بقى اتفضل لو سمحت قول للجنود بتوعك إن هم يسبقوني. I told the marshal I don't need them or you. أنا مش محتاجك ولا محتاجهم. You can wait here until I have continued through the old town alone. أنت ممكن تستنى هنا وأنا همشي خلال الجزء القديم من المدينة لوحدي. I want the people who live here to see that their king trusts them. أنا عايزة أوري الناس اللي عايشين هنا إن الملك بتاعهم بيثق فيهم. سابت looked worried. بدأ على سابت إن هو كان قلقان. And shook his head. وزي ما تقولوا كده حرك راسه يعني رافضا لهذه الفكرة. I could see that he thought that this was a very bad idea. أنا كنت شايف إن هو ما كانتش عجباه الفكرة دي أو ما كانش مبسوط بالفكرة بتاعتي. If I was to be a king, I decided I wanted to act like a king. إذا أنا يعني قررت إن أنا أصبح ملك فيجب إن أنا أتصرف بما يليق بالملك. All of my people should like me. كل الشعب بتاعي مفروض يحبني. Not just a few. وليس القليل منهم. Don't you understand me? أنت مش فاهمني؟ Tell your soldiers to go. I shouted. قول للجنود بتوعك إن هم يمشوا. The marshal looked surprised but gave the orders for his soldiers to go ahead. بدا على المارشال إن هو كان مندهش ولكنه أعطى الأوامر لجنوده إن هم يتقدموا إلى الأمام. And Sabt's face looked even more anxious. وجه سبت طبعا بيبدو عليه المزيد من القلق. I realized that if I were killed in this part of town أنا أدركت لو أنا اتقتلت في هذا الجزء من المدينة Sabt's position would become very difficult. وضع سبت هيبقى سيء جدا. When all the soldiers were out of sight عندما اختفى الجنود تماما من أمام بصري I rode on my own through. أنا انطلقت على حصاني لوحدي through the streets of the old town عبر أو من خلال شوارع المدينة القديمة. Now that I was alone on my horse والآن وأنا لوحدي على حصاني I realized how white, how clean my uniform seemed compared to the old buildings
buildings around me. أنا حسيت هنا إن إزاي قد إيه ملابسي كانت نظيفة قوي مقارنة بالشوارع اللي بتحيط بيا. The narrow streets were lined with hundreds of people. الشوارع الضيقة بتاعت الجزء القديم من المدينة كان بيصطف فيها مئات من الناس. And I could feel their eyes on me. وأنا حسيت إن عينيهم كلهم جاية عليا. First people talked quietly. في الأول الناس كانوا بيتكلموا بصمت. But then I started to hear cheering. وبعد كده ابتديت أسمع أصوات الهتاف. I was so close to the people in this poor area. أنا كنت قريب قوي من الناس في المنطقة دي that I could easily hear what the people were saying about me. لدرجة إن أنا قدرت أسمع هما كانوا بيقولوا إيه عني. I'm surprised that his own but he's taller than I thought. سمعت الناس بيتكلموا. واحد بيقول أنا مندهش إن هو جاي لوحده but لكنه أطول مما أنا اعتقدت. واحد تاني كان بيقول his skin's very white. ده بشرته بيضة جدا. Although some people smiled and cheered. رغم إن كان في ناس كانت عمالة تبتسم وتهلل. Others were quiet and looked at me angrily. البعض الآخر كانوا صامتين وكانوا بيبصوا لي بغضب. I saw many paintings of the Duke in their windows. شفت رسومات كتيرة للديوك على النوافذ بتاعتهم. And I knew what they thought of me. وعرفت هم بيفكروا فيا ازاي. Despite their anger, I reached the outside of the palace safely. رغم من غضب بعض الناس في المدينة القديمة، لكن الحمد لله أنا وصلت إلى خارج القصر بأمان دون أن أصاب بأذى. And I got off my horse. ونزلت عن حصاني. Briefly I saw Sabt whose expression was one of that I was still alive. وشفت بسرعة ثابت اللي كانت ملامحه يعني ارتاحت ان انا الحمد لله لسه على قيد الحياة. It was now almost time for coronation and a group of soldiers led me inside a beautiful building. يعني دلوقتي خلاص كان التتويج على حفل التتويج كان على وشك ان هو يبدأ. ان انا ابتدى الجنود قادوني الى داخل قصر جميل او مبنى جميل. There were so many people that I didn't know who was doing what. القصر كان مليء بالناس درجة ان انا ما كنتش عارف مين بيعمل ايه من كتر الزحام. But I remember a beautiful young woman with a red hair who I knew was Princess Flavia. لكن أنا أفتكر امرأة شابة جميلة لديها شعر أحمر اللي أنا كنت عارف إن اسمها فليفيا. And a man with red cheeks. ورجل كانت خدوده حمراء dark eyes وكانت عينيه سوداء and dark hair وكان شعره أسود. Who I knew must be Michael. واللي أنا أدركت على الفور إنه لابد أنه الديوك مايكل. When he saw me عندما رآني his face became white. يعني تحول لون وجهه إلى اللون الأبيض. Until that moment I do not think he realized that the king had come to Strelso. يعني زي ما تقول هو لغاية ما شافني ما كانش متوقع أو مدرك إن الملك وصل للعاصمة. What I can remember of that coronation that was so important to the future of Britannia. كل اللي أنا فاكره عن التتويج ده إن هو مهم جدا لمستقبل بريطانيا. Very little except the golden crown. يعني الأشياء بسيطة اللي أنا افتكرتها من حفل التتويج ما عدا إن الجولدن كراون التاج الذهبي being placed on my head إن هم وضعوا على رأسي تاج ذهبي and a few other details وبعض التفاصيل البسيطة. I remember the promises I was asked to read out. أنا فاكر العهود اللي أنا طلب مني إن أنا أقرأها بصوت عالي and the beautiful music والموسيقى الجميلة that played when someone announced that Rudolph V was now the king of Britannia. لما أعلنوا أن الآن رودولف الخامس أصبح ملكا لبريطانيا عزفت موسيقى جميلة. Most of all
يعني أكتر حاجة إن أنا فاكرها I remember being greeted by Duke Michael عندما حياني ديوك مايكل whose hands shook with anger اللي إيديه صافحتني بغضب when he took his hand on mine عندما وضع يده في يدي and who would not look at my eyes as he coldly said congratulations وقال لي ببرود مبروك يعني. However, no one else, not even the princes, seemed to realize that I was not the real king. لكن وبالرغم من كل شيء لم يبدو أن أحد قدر يعرف أن أنا مش الملك الحقيقي. So there I stood in the palace for an hour. لذا فضلت قاعد في القصر مدة ساعة as if I had always been a king وشعرت إن أنا طول عمري وكأني طول عمري كنت ملك. Greeting the many ambassadors إن أنا بحقيقي الكثير من السفراء and important people who came to see me والناس المهمين اللي أتوا لرؤيتي. I became worried when a man I knew from England لكن ما أثار قلقي إن في راجل أنا عارفه من إنجلترا كان اسمه لورد توفام also came to greet me جه كمان يحييني but his eyes were so poor that he probably would not have noticed me anyway لكن لحسن الحظ إن نظره كان ضعيف وأعتقد إن هو لم يدركني أو لم يميزني. It was now time for me to go in a coach around the streets with the princes. دلوقتي كان يعني من البروتوكول بتاع الاحتفال إن هو إن أنا هتجول حول شوارع المدينة with the princes مع الأميرة. When the wedding I heard someone call متى الزفاف سمعت أحدا ما يسأل and I wished I had asked سابت the answer to that very question وتمنيت اللي أنا كنت أعرف من سابت الإجابة لهذا السؤال. At that moment the princess looked at me and said في هذه اللحظة نظرت الأميرة إلي وقالت Do you know Rudolph you look different today you look more tired and serious. بتقول يا رودولف ان انت النهارده شكلك متغير او مختلف شويه انت شكلك اكتر ارهاق واكثر جديه. I think you're thinner واعتقد انك انحف شويه. I can't believe that you really have changed. انا مش قادره اصدق ان انت فعلا اتغيرت. I think I want to change now that I am a king I replied. بيقول لها أعتقد إن أنا لازم أتغير لأن دلوقتي هو إن أنا أصبحت ملك فيجب إن أنا أتغير. Perhaps you already have. أعتقد إن أنت فعلا اتغيرت. I hear that you rode through the old town. أنا سمعت إن أنت تمشيت في المدينة القديمة alone لوحدك. She continued. That surprised me وده أدهشني جدا. The people there must really have appreciated what you did. أكيد الناس هناك أدركوا اللي أنت عملته. I smiled أنا ابتسمت. I hope I'll make a good king. أتمنى أن أنا أكون ملك جيد. The coach had now arrived back at the palace and once inside the building يعني رجعت بي العربة تاني إلى القصر وما أن أصبحت داخل القصر I took my seat at my own table اتخذت المقعد المخصص للملك يعني على المنضدة next to Duke Michael بالقرب من ديوك مايكل with سابت and Fritz behind me وكان ورايا سابت and Fritz nearby وكان فريدز بالجوار. I felt like a king شعرت كما لو كنت ملكا حقيقيا. But I also thought where is the real king and what is doing now. وبرضو أنا افتكرت نفسي فعلا ملك لكني كنت بفكر أين الملك الحقيقي وماذا يفعل الآن. Later that afternoon I sat down on my bed. جلست على سريري on my bed feeling exhausted وكنت شاعر بالإنهاك الشديد. سابت فريدز were still by my side وكان سابت وفريدز لا يزالان بجواري.
Now looking very happy that our plan had been a success. كانوا فرحانين جدا إن الخطة بتاعتنا نجحت. That was a day to remember, said Fritz. يعني بيقول اليوم ده ما يتنسيش. I think I'd like to be king for a day, but Rosendale, you mustn't try too hard. Too hard. I am not sure it was a good idea to ride alone through the old town. يعني بيقول له انت بيعاتب هنا رازندل ان هو مشي في الجزء القديم من المدينة. Duke Michael won't like it if you become too popular with his people, you know. ديوك مايكل مش هتعجبه فكرة ان انت بتحاول تقترب او تاخد من شعبيته. Well, in a few hours I'll become Rudolph Rosendale once more. بيقول له حسنا على اي حال انا هرجع تاني رودولف رازندل. I said, remembering that I would be king only until that night. على أي حال أنا هكون ملك لغاية منتصف الليل فقط.